طيب دكتور، الناس استخدامها للفيلرز دلوقتي ما بقاش زي زمان، يعني اتجاههم اكتر بقى للحاجات اللي بتشد اكتر من الفيلينج. فلو هنتكلم على راديوس وسكولبشر، ايه الفرق ما بينهم؟ بصي، هو زي ما قلنا كده في الاول، هو اهم حاجه ان يعني الشركات طبعا بتشتغل ان العيانه ما تروحش للجراح تعمل فيس ليفت. والله لو الترهل بسيط وخفيف والديفكت خفيف ممكن نستخدم الحاجات دي. رادياس ده كالسيوم هيدروكسي ابيتايت، وده عنصر موجود في البون اصلا. ده بيدي ثيك جل، بيدي فوليوم، وبيدي ليفتنج. هو الليفتنج من الفيلرز عموما بيحصل ليه؟ زي فكره البالونه، انا لو جبت بالونه ونفختها هتتشد. هي دي نفس فكره الفيلرز. طبعا اشهر نوع الهيالورونيك اسيد، بيدي هيدريتنج افكت للسكين ولطيف بس ضعيف، وفوليوم بسيط، وفوليوم حسب كميه الحقن المحقن. لكن طبعا الرادياس ده كالسيوم هيدروكسي ابيتايت بيدي مور فوليوم، مور لونج لاستنج ريزلتس. السكالبترا حاجه تانية. السكالبترا هو بولي لاكتيك اسيد. الفرق بينهم في المود اوف اكشن. الكالسيوم هيدروكسي ابيتايت او رادياس بيدي immediate اكشن، تمام، بس لمده اقل شويه من السكالبترا. البوليلاكتيك اسيد الافكت بتاعه بيعتمد على الباي موديوليشن والكولاجين سينثيسيس.